أهلا بيكم. معاكم أماني. النهاردة هنقدم وصفة سهلة وبسيطة وحاجة حلوة تقدميها لو عندك عزومة ما عندكيش وقت تعملي حاجة حلوة طعمها تحفة. يلا بينا نعملها. كوبايتين لبن، كوباية سكر بودر، 4 كوبايات كريمة خام، و9 أوريو. وانتي تتفرجي كده انزلي اعملي لايك وشير وسبسكرايب وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. المقادير بالظبط هتكون في صندوق الوصف. أنا هنا زودت المقادير، قلتها زيادة عشان المقادير دي أنا احتجت تاني كريمة، فأنا حبيت أقول لكم المقادير المظبوطة على مقاس الصينية اللي استخدمتها. وصفة سهلة وسريعة. هنرص الكريمة. هنعمل 3 طبقات من الأوريو. أحسن حاجة في الوصفة دي إن شكلها شيك جدا وطعمها تحفة، ومن غير فرن ومن غير بيض ومن غير دقيق. سهلة جدا، مش هتاخد منك 10 دقايق. لو لسه ما عملتيش لايك انزلي اعملي لايك دلوقتي، وسيبيلي في الكومنت أي وصفة حابة تعمليها ومش بتظبط معاكي قوليلي وانا اعملها لك بتركاتها. احنا كده خلاص خلصنا. هنحطها في التلاجة حوالي ساعتين قبل التقديم. هي كده خلاص خرجت من التلاجة. هنكسر بقى حوالي 2 أو 3 من الأوريو ونحطهم على وش الصينية. هنزوق بيهم. شكلها رائع وطعمها أروع، وفعلا هتشرف لو عندك عزومة، أو لو حابة تاكلي حاجة حلوة انتي والأولاد هتقوموا تعملوها في 10 دقايق. يلا دلوقتي قومي جربي الوصفة وقولي ايه رأيك فيها في الكومنتات. 9 أكياس أوريو بس هتعملي التحفة الفنية دي. شايفين الطبقات وشكلها تحفة ازاي من جوه؟ روعة. كنت معاكم أماني من قناتي أسهل وصفة وأسرع طبخة. دمتم في حفظ الله.